يناس لا شكدمي واحد ولكن حتى يطارو مش مرا والو وقع مرا الى هاد الاولاد عاقين مرا احنا عصان الوالدين وتقلبوا يا الراي ما نشاركوش معاهم في المونكا وكيس نتشاشبوا ديال المونكا هذه الشهر شكديو يثاروا مش تتساكيس الزنا الفساد تخزر يا جماعه مش حي وذاني وقعات المشكل سمانايا بزاف ديال الناس خوتو عندهم نصرانيات هادشي في بلجيكا هولندا في اسبانيا ماني ماه عادي كيجي معاها نصرانيه تا اذا كيشتا اسبانيول تا بلجيكا شتا هولندا شتا غادات وضن ضحشن اهلال ما مليحكم موسطا بيان ولادك انت ولادك كيشوفوا عمهم خالهم فاونش تواران خالي السن تواران عزيزي السن غاستارومش نمشي كوارو ذا نمشي كذا دار عاس الصدومي تفوس كفوس فاونش هذا مغان هذاك الملايين هادشي اللي كنقول لكم هادشي وصل لي الاخبار من هولندا من بلجيك من الالمان قال لك ولادي كبروا السبب ديالهم ديال النصرانيات عمو خالو وحسن زرينا فالانسان خصنا نكونوا نيشان واضحين انيري واضحين الشندي مسلمين كنعيشوا هنا ماشي نعطيو الدنيا في الدين ديالنا وانتعيش مدين ذرار ما نعيشوش مذلولين حنا كنخدموا وعايشين هنا وكنخدسوا القوانين نتخدسوا القانون حتى حنا ولا نمشي نتخدس سيغورو نتخدس افراد نتخدس باسوره نتخدس ذا انا نعيش ديالي يا زين نعيشوا في العزه ماشي نديروا هكذا خايفين وانت كتخدم انت كتما تدق وسط تخدس القانون تخدس كل شيء انا نعيش في العزه الاسلام ماني ما نتجا ما نتعداو على حد ما نسرقوا حد وانتعدي حد وانتعشى حد وانتجم حد نقل احسانك كيودا المره نديروا الاحسان مع اسبانيول مع الجيران ديالنا مع الخيفي ديالنا ولكن نعيش غدا مسلم نعيش في العزه نعيشوا بالعزه ديالنا ثم غاتا تقل حجاب الناس اجاب الناس قبو الناس اريا ديما على السنه مع الرسول عليه الصلاه والسلام الى شي واحد من فاميليا ديالك عنده نصرانيه لا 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 غادي بكونتاكت مالاش نيش غاستارو مش تعيش كيس ديال الزينه غادي تسغى الدار ثم غافين ويسي غاد السنت ذو مالي غدا عزيزي خاري ولد عمك ولد خالك اللي بغى يكون ما يجيش عندك للدار ديس غاد الدار انت غاستارو مش يتعيش ديال الزينه كيعيش معاها في الزينه وفي الفساد ولادي يشوفوا لا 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 والدتي خصها خاصتي ورقع خصنا نبينوا للاولاد ديالنا غنبين يثاورنا نتكلموا معاهم ولادنا خصنا نتكلموا معاهم وننصحوهم ماشي يمشي مع نصرانيه بحال هاد السيد دابا 5 ديال الاولاد ورجع من المغرب يبوهري ينخرع هذا شفنا 5 حنجان سلمت هي ما تكواز بعد وضغى منايا كيكثم من غاش تكوا اطلق تاع ونص مستحيل ما يمكنش فاريد من الشباب بغيت من الشباب يتزوجوا المسلمات التعزق ديال الشباب هذا مرشن في مغربيين انت مغربي تزوج مغربيه ديالك الله يجعل بركه صافي ما انا غتحرم عندك علاش الاتراك ما غيتواكي شي مره شفتو شي تركي تزوج شي حاجه اخرى شي مره شفتو شي تركيه تزوجات شي حاجه اخرى اكوادور كولومبيا كوري الجني لا نتشد كون جالس نشتي نقي من الزرمانيه فلهذا التعزق ديال الشباب كذلك اجن حاجه بزاف ديال الشباب صغير 20 25 سنه ما عندوش الاوراق يتحيتاوي الساف كيتزوج عجوز كبيره في السن 60 هادشي انا شفتو ماشي وحده ماشي واحد ماشي جوج ماشي قال لك لا ندير الاوراق ندير هادي ندير هادي مات الحياه هتعيش اكل والساف غادا 60 سنه شكاك عاد 20 سنه ثاني ديس تقدي فوتو دي فيسبوك تقدي انستغرام بنات عيب حشومه اوي تمسلم واخا تطلق شحال ديال النساء مطلقين مسلمات مطلقه مثلها الرجل احسن امراه في مغارين واخا غاصاور مسلوح مرشي شحال الشباب مرات نزاق شديتي يجي سنفران قد طلق حقا عاد قد طل زياد كذا مرشي قارش لا قد مرشي طلق غاصاور ما يمي امرش الرسول عليه الصلاه والسلام يوي ام سلمه تغا غاسي حنجان ياخذ بيت النيث مشى عندها قال لها غادي نخطبك غادي نتزوج بك قالت يا رسول الله انا كبيره وفيا الغيره وعندي الاولاد
لو كان هذا الشيء انا غادي نتزوج، عندي الاولاد وفيا الغيره وكبيره في السن. قال لها كبيره حتى انا كبير. عندك الاولاد نديرهم ولادي، فيك الغيره غادي ندعي الله غادي تمشي لك الغيره. فالمراه الا تلقات وعندها الوليدات، الا الانسان تزوجها يربي معها الوليدات يربح فيها واحد الاجر ما يتصورش. وهاد المراه مظلومه، الرجل ديالها يمكن تعدى عليها وظلمها وعندها التجربه عندها الخبره، فقاقصني الشباب مرتي ويطمغ واخا تطلق هذيك تقرخه هذيك تهله، خاصه مرته في شريك الدين. لان علاش كنقول لكم هذا الشيء؟ شحال ديال المسلمات مساكينات مطلقين، غتجي لي شطوره 10 ولا 100، شكون اللي غادي يدافع على هاد النساء هادو؟ وين خاص تغي يدافع عن اختي السماد؟ ثني طلقنا غتجا حنجا ثاني حنجا ثلاثه، ثني غتجا 40، ثني غتجا 35، ثني غتجا 20، ثني غتجا 25. في مغارينا مرا ونسجع الشباب اثنتاويين اثنتمرشن. بالله عليكم ماني غير حدثنا ويغياوينت. فلهذا التعزغ ديال الشباب والني خصنا يمرش تنسرمت اليوي تنسرمت ويتحبوا غاثروميين، لان شحال ديال النساء مطلقين. عاونونا هنا غير في هذا المسجد، مسجد السلام، والله اللي يرسل لنا 1000 اورو 500 200 300 معظمهم مطلقين. اتصل انت بغاري نطلق انت مساكينات تيجي ترخى تصدق نتعاون تيمزيدا وين دايس نترخى ففينا قاغتني الشباب مره اللي غادي حسان وفي شي تجي فاميليا واخا غادي حنجا. الا عندها الولاد ديرهم ولادك، كيف نطاونش عباطن إيريكيسن احسن افضل واحسن زي ما راه وحده تاوي الطارومش تاوي الساف او تنسرمتنش. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله واليك يرجع الامر كله، علانيته وسره. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد اذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. فاهل انت ان تعبد واهل انت ان تحمد وانت على كل شيء قدير. اللهم بارك في هذه الجماعه، اللهم بارك في هذه الجماعه، اللهم بارك في هذه الجماعه، اللهم الف بين قلوبهم، اللهم اصلح ذات بينهم. يا ربي جمعتها يا ربي قديس البركه، يا ربي حسن دار ونصن، يا ربي حسن يستيسن، يا ربي قديس البركه. يوضل مقرن يا ربي شافت والنهر شن يا ربي سكنفت والنهر شن يا ربي سكنفت والنهر شن يا ربي سكنفت. يا ربي قدينا البركه، يا ربي سبحان خارونو، يا ربي سبحان يستيسن. اللهم ربي لنا اولادنا، اللهم ربي لنا اولادنا، اللهم ربي لنا اولادنا، اللهم استر نساءنا، اللهم استر نساءنا. يا ربي احفظ الخير والنضيف موافق، يا ربي احفظنا بالستر، يا ربي صارت تسوارد الاسلام، يا ربي صارت تسي قبان، يا ربي تحب بسنة الايمان، يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. يا ربي المره والندي وصلت الدعاء يا ربي احفظيهم، يا ربي قديش البركه، يا ربي سنجحيهم، يا ربي قديش البركه. الاخ ابراهيم زي فرانكفورت يا ربي احفظيه، يا ربي قديش البركه، يا ربي سكن فيا استمغاث النص، يا ربي سكن فيا استمغاث النص، يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. يا ربي المره والندي وصلت الدعاء يا ربي احفظيهم، يا ربي اني غتجي المشاكل يا ربي صرحيثم، يا ربي صرحيثم، يا ربي مر اني السيورغ يا ربي صرحيثم، يا ربي صرح حسن تيمغاري نصن، يا ربي صرح حسن يستيدسن، يا ربي صرح حسن تارونصن. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين واهلك الظالمين. ربي اني مغلوب فانتصر، ربي اني مغلوب فانتصر، ربي اني مغلوب فانتصر. يا ربي اسمونا يكثر وينو، يا ربي اسمونا يكثر وينو، يا ربي اسمونا يكثر وينو، يا ربي سعزنا، يا ربي حفظنا، يا ربي كثير البركه، يا ربي يا رزقنا. اللهم اكفينا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. يا ربي مره ويكيدي بالدد وذا يعاونن وذا يسكن، يا ربي احفظيهم، يا ربي يا رضا خاسن، يا ربي سنشحيثن، يا ربي ممجد الصان، يا ربي الصارف، يا ربي ممجد الصان، يا ربي الصارف، يا ربي ممجد الصان، يا ربي الصارف، يا ربي ممجد يعاون نتعاون تدير الدعوه، يا ربي احفظيهم، يا ربي سن حسن طار ونصن، يا ربي سن حسن يستيسن، يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واقم الصلاه.